منا، وهي العشر الأواخر أعظم، والبر فيها أكبر والكرم أكثر. فهي العشر التي كانت إذا دخلت على كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخلت عليه شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. حديث سمعه الكثير وتكلم به الكثير ولم يعه ولم يفطن لما فيه من المعاني الجليلة إلا القليل، جعلنا الله وإياكم منهم. شد مئزره فانكف عن شهوته، قيل انقطع عن النساء لأنه مشغول بالآخرة ويقبل على الله، ولذلك كان يعتكف في المسجد صلوات الله وسلامه. شد مئزره، وقيل شد المئزر كناية عن العناية بالأمر والاشتداد به والقيام به على وجهه، ولذلك قال شد مئزره، إنه احتفى بالأمر واهتم به. فطوبى لمن رزقه الله الاتساء بنبيه صلوات الله وسلامه عليه. فقبل أن تدخل العشر عرف حقها وقدرها، وعقد العزم على أن يجد ويجتهد فيها بما يرضي الله سبحانه وتعالى. شد مئزره وأحيا ليله، فليالي العشر يحييها بأبي وأمي صلوات الله وسلامه عليه بتلاوة القرآن، يحييها بالتهجد والصلاة، لأنه ليس هناك عمل يتقرب به إلى الله بعد الإيمان بالله أعظم من الصلاة. ولا يزال العبد يستكثر من الصلاة حتى يحبه الله، ولا يزال العبد يستكثر من الصلاة حتى ينير الله بها قلبه وقالبه، فيكون مؤتمرا بأمر الله منتهيا عما نهى الله عنه. فليس هناك خير ترجوه في عمل صالح بعد الإيمان بالله مثل الصلاة. يا عبد الله، إن استطعت أن لا تحدث إلا توضأت، وأن لا تتوضأ إلا صليت ما كتب لك. يا عبد الله، إن الدنيا شديدة وهمومها عظيمة وغمومها كثيرة في نفسك وأهلك ومالك وولدك، وليس لك إلا ربك، وليس لك إلا الله. وما وقفت موقفا أكرم عند الله من موقف الصلاة، فالله الله في الصلاة، ولذلك جعلها الله فرجا في الكرب وثباتا عند القلق والخوف وأمنا وعافية. واستعينوا بالصبر والصلاة. فإذا دخلت العشر الأواخر كانت صلاة الليل أعظم عند الله زلفى وأعظم عند الله قربا، ولذلك ذكر الله أولياءه السعداء، جعلنا الله وإياكم منهم، فوصفهم بقوله: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. من الناس من يتعلم من العشر الأواخر قيام الليل، من الناس من يتعلم من العشر الأواخر المحافظة على صلاة الليل. العشر الأواخر غنيمة وبر، فإذا غابت شمس آخر يوم من 20 الثانية وهو يوم 20، فاعلم أنك تستفتح عشرا عظيمة عند الله، عظيم عند الله قدرها، وفيها النفحات وفيها الخيرات. ثم اختار الله من هذا الشهر العشر الأواخر، فهي أفضل ما في الشهر، واختار من العشر الأواخر ليلة القدر التي بين الله سبحانه وتعالى أنها خير من 1000 شهر. بعضهم يقول كعبادة 84 سنة، والواقع أن الله سبحانه وتعالى خير، يعني أكثر من 1000 شهر. إذا عدلت هذه السنوات فإن عبادة قيام ليلة القدر أعظم عند الله من 1000 شهر، وليست مثل 84، بل أفضل من 84 سنة. أي فضل وأي خير! لا تنم ولا تغفل، وأيقظ نفسك وأكثر من الاستغفار، فإن كثرة الاستغفار تعين على الطاعات في مواسم الخير. من أكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. وما أجملها من عبادة، وهي عبادة الصلاة التي اختارها الله في هذا الشهر الكريم في العشر الأواخر.
فكان عليه الصلاة والسلام لا يتهجد في بيته، وإنما يفر إلى بيت الله جل جلاله. وكان السلف الصالح يفرون إلى المساجد ويكثرون من قراءة القرآن في رمضان، ويقولون نسلم ويسلم الناس منا. فالسعيد من وفقه الله للاتساء بالنبي صلى الله عليه وسلم والاقتداء بالعناية بالعشر الأواخر، ففيها ليلة القدر، وخفف الله ويسر على عباده، حتى إن النبي صلى الله عليه وسلم قال التمسوها، وقال تحروها، فمن كان متحرها فليتحرها في الوتر من العشر الأواخر، فتجد وتجتهد، ولا تقتصر على ليلة 27 ولا ليلة 21. نعم، إذا كان عند الإنسان شغل أو مشاغل أو لا يستطيع فيختار أرجى الليالي، لكن بالنسبة لمن وفقه الله ويسر له أنه بإمكانه أن يقومها كلها، يقوم العشر كاملة، ولعل ليالي الشفع يكون فيها من القسم والخير لك في خاصتك ما لم يخطر لك على بال. فكرم الله عظيم وفضل الله عميم. فأوصي الجميع ونفسي بتقوى الله والفرار من الله إلى الله بكثرة ذكره وشكره وحسن عبادته. إن العبد إذا كثرت ذنوبه وكثرت عيوبه وأقبل على الله في مواسم الخير تائبا لرحمة ربه طالبا، فإن الله لا يخيبه. والله يغفر ذنوب المذنبين ويتوب على عباده التائبين، ويشمل ببره ورحمته عباده المستغفرين. فأكثر من الاستغفار، ومن أفضل ما يكون الاستغفار أن تستغفر لنفسك ولوالديك وللمؤمنين والمؤمنات، فإنك إذا استغفرت لوالديك وترحمت عليهما كان هذا من الوفاء، والله يحب الوفاء. وإذا ترحمت على والديك كان هذا من البر، والبر يهدي إلى الجنة. فأكثر من الاستغفار لك ولوالديك، والاستغفار لعموم المسلمين، لأنك إذا استغفرت لأموات المسلمين وأحيائهم جعل الله لك بكل واحد منهم حسنة، فأنت محسن ومتصدق على إخوانك المسلمين، فتكثر من الاستغفار. والله حجب عذابه وسخطه ونقمته عن عبده المستغفر، فما من عبد يلزم الاستغفار إلا حال الله بينه وبين عقابه وبين عذابه. وإذا أحس العبد بالضيق والهم والغم في نفسه أو ماله أو ولده أو بالديون أو بالكربات فليلزم الاستغفار، فإن به بإذن الله مفاتيح الفرج، فإن الله يحب عبده المستغفر. ومن استغفر غفر الله له، ومن تاب تاب الله عليه. اللهم ارزقنا التوبة النصوح والأمن من كل خزي وفضوح يا أرحم الراحمين.